ازيكم يا اصحابي، عاملين ايه؟ كل سنه وانتم طيبين بقى عشان دخلت العيد. طبعا قلبت الدنيا على البسكوت العتاوله ده، طلع ترند وبيقولوا بقى جواه فلوس. هنشوف بقى جواه فلوس ولا اشتغالات دي يا جدعان. بصوا اول واحد فاتشه، ممكن تكسب انت ورق برضه. ورق. طب ايه ده؟ بصوا يبقى كده اتنين ايه؟ اتنين معانا فاتشه وده ورق برضه. ورق برضه كله فشت. ايه ده يا جدعان؟ كسبت 10 جنيه. يا جدعان 10 جنيه يا يا ابن جدعان. المحظوظه، مرزق ادم طول عمره. بس 10 جنيه. اول 10 جنيه بعد اللي كده. وانا كسبت 5 جنيه اهو. ايه بقى؟ اهي 5 جنيه اهي، وده 10 جنيه. طبعا كده 15 جنيه لحد دلوقتي. 20 جنيه. العلبه كلها ما كسبناش الا اكيد 20 العلبه جنيه ب 50 جنيه. بس. كان العلبه ب 50. لا بس برضه قليل يعني، صح؟ واعملوا اشتراك واعملوا اي حاجات.